هاي المرة غير. طبعا سألت شات جي بي تي، قلت له شلون أغير الملل والروتين اليومي، فتوقعته يقول لي سوي قهوة وطلعي ويا صديقتك من هاي السوالف المتعودة عليه. بس هاي المرة كانت غير، قال لي أنصحك تسافري. ها، وأنصحك ما تسافرين تركيا. تصور صار لي 3 سنوات مسافرة تركيا ويعرف إني ما ارتاحيت بذيك السفرة تركيا، فنصحني أسافر للمغرب. وأنا ما صدقت خبر، فوياي 3 بالشغل وأنا الرابعة سافرنا للمغرب المراكش. ما أحكي لكم عن المعاملة اللي شفناها هناك، والله العظيم تجنن. يعني شلون طيبة عند الشعب المغربي، لأن أنا معاشرة من عندهم بالشغل، بس طيبتهم ما شفنا من عندهم. حتى الأجنبيات تعجبن بالطيبة مالتهم، معاملتهم تخبل. والله أشكرك يا شات جي بي تي، خليتنا نتعرف على ناس وخليتنا شفنا شعب الطيبة مالتهم غير شكل. طبعا واشترينا اكو حاجات يقولون عاد تميل لوجاع ومدري شنو، واشترينا هن وياي، وكل مرة يسألني يقول لنا اشتريناها وما راح الوجع من ركبتي. شلون؟ والله ما أعرف. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوني باللايك والاشتراك.